كاذبون، كلهم كاذبون. اهدأ، هذا لا يفيد. ساعدني كي أساعدك. كيف؟ إذا كنت مصرا بأنك كنت هناك، هل تذكر بأنك رأيت أحدا تعرفه أو يعرفك؟ لا، لم أنتبه. هل هناك أي شيء يثبت بأنك كنت موجودا هناك؟ أجل، تذكرت. دفعت بواسطة بطاقة التسليف، فإن تمت المراجعة سيظهر اسم المطعم واسمي والتاريخ ورقم بطاقتي. إن خرجت من هنا سالما وبريئا، عليك أن تعمل معنا في أجهزة الأمن، فأنت بارع في هذا. لا، لو كنت كذلك لما نسيت حتى ذكرتني أنت. نلتقي. شكرا لك. نامي الآن والصباح رباح، وغدا تتصرف. هل أستطيع أن أغفو مع تأنيب ضميري؟ أرأيت؟ ليلة واحدة فعلت بك كل ذلك، فما بالك بعمر كامل؟ قولي لي يا رحاب، وأنك صادقة، هل تتحملين معي ثقل هذا التهديد الذي سيعكر حياتنا؟ لا أكذب عليك بأنني سأظل خائفة وقلقة، ولكن ذلك أهون من أن نكون سبباً في سجن شاب بريء أو موته. هيا. الفحوصات الأخيرة قبل خروجك للإطمئنان. لماذا لا تساعديني لأقف بنفسي؟ أرجوك يا نهى. جسمك ما زال ضعيفاً وقدماك لن تحتملا. يوماً ما وقريباً بإذن الله ستقدرين على المشي والحركة. سيدي، هناك معلومة مهمة. ما هي؟ أخبرني عادل أنه عندما كان في المطعم قام بدفع الحساب عن طريق بطاقة التسليف، وهذا يعني أننا نستطيع أن نتأكد من المعلومات التي أوردتها هذه البطاقة. من يعرف، قد تكون دليلا على براءته. سنتأكد. تحلى بالقوة ولا تخف والله معك. مع السلامة. سنأخذ هذا الأمر في الاعتبار، ولكن اسمع يا مريد، للمرة الأخيرة أحذرك، لا تعمل ما لم يطلب منك. ما كان عليك أن تقابل السجين،
لا تتجاوز حدود مهمتك. مشاعري وعواطفي دفعتني إلى هذا. العواطف لا مكان لها في عملنا. نحن نعمل على إرساء الأمن وتمهيد طرق العدالة. ولكن ما قمت به من أجل العدالة أيضا. هذه المرة نعم، لكنني أذكرك من أجلك، لا تنسى الظروف التي عملت بها معنا. إذا كنت ترى بأنني لا أصلح لهذا العمل. أنا لا أنكر أنك ذكي ونشيط، ولكن أذكرك مرة أخرى إياك والتجاوز. مع السلامة. أنت؟ أين مكتب مدير أمن المدينة؟ وماذا تريد منه؟ ستعرف ويعرف حين أقابله. سيدي، السيد إبراهيم صاحب المطعم يريد لقاءك. تفضل. لم أراك من قبل. أما أنا فقد رأيتك. أين رأيتني؟ حضرت مع الأستاذ رشيد إلى هنا وكنت غافية. كل شيء جاهز، ننتظر قدوم رشيد. شكرا لك يا ليلى. ياسمين وحمزة ينتظرانك لتأتي معنا. لا تنسوا العكازات. سرير مرض وكرسي وعجلات وعكاسات. هذا العالم الذي بقي لي لأعيش وأتحرك فيه. كان عليك أن تأتي إلينا فوراً بعد تلقيك التهديد. يا حضرة الضابط، أنا إنسان عادي مسالم وبحالي، لا علاقة لي في مثل هذه الأمور، حتى أنني توقفت عن قراءة الصحف لما يكتب فيها من أخبار مفجعة، ولا أشاهد التلفزيون لما يبثه منها. ها أنت تدرك أنه لا يوجد إنسان بعيد عن هذا الخطر. بعدت أنت عنهم فاقتربوا هم منك. كنت خائفا، تهديدهم أخافني. ربما ليس على المطعم، المال يعوض، ولكن على الأرواح، على نفسي وعائلتي والأبرياء من زبائني. من يحميني ويحميهم؟ هل تذكر ملامح الشخص الذي هددك؟ لا تخف، سنؤمن لك الحماية. هل سيسامحني عادل نجم الدين؟ وسيسامحك الله على أنك أصلحت الآن ما أفسدته بخوفك من قبل. زيد، تعال وخذ السيد إبراهيم ودون أقواله. شكرا.
أعوذ بالله. هل يوجد ما هو مريع أكثر من هذا؟ وداد! سنطلق سراحك على مسؤوليتنا. وهل أبقى متهما بجريمة لم أرتكبها؟ لا، ليس بهذا المعنى، وإلا لأبقيناك محتجزا. أنت حر. مع السلامة. أوصلني إلى بيت هند. حسنا، تبقى السيارة معك إذن وأذهب أنا مع ودادا. الحمد لله على سلامتك. أبي، نتحدث في البيت. هيا. هنالك بيان آخر على الإنترنت، هل أقرأه لكم؟ البيانات كثيرة وقد تكون وهمية ولها غايات لا يمكن أن ندركها الآن. لا تهمنا هذه البيانات في شيء، فنحن نجاهد في سبيل الله وجنات النعيم بانتظارنا إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله. أهلا إبراهيم، ماذا فعلت؟ ما كان يجب علي أن أفعله. أين هبة؟ في المدرسة. تصوري، يوم واحد أحدث في نفسي كل هذا الاضطراب، فكيف سنمضي بقية عمرنا في هذه الحالة؟ رحاب، لماذا لا نهاجر؟ أبيع المطعم، ليس لدينا غيره، أبيعه ونهاجر إلى بلد آمن. أهذا ما رجعت به؟ نترك بيتنا ونهاجر من بلدنا؟ أرحت ضميري، ولكني غير قادر أن أخفي قلقي وخوفي. أفهم هذا، ولكنه سيزول، صدقني. دعوني هنا قليلا، لن أقدر أن أحتمل خلوه ووحشته مرة واحدة، لن أقدر. اذهبا أنتما، أنا أبقى معها. ليلى، خذيني إلى غرفتها. أبي. نعم. عندما كانوا يحققون معي بشأن السلاح المستخدم،
سألوني سؤالا حيرني وما زلت حائرا فيه. ماذا؟ رغم أنني أنكرت بأنني أمسكت يوما بسلاح، سألوني إن كنت حصلت على السلاح من أي مكان أو بيت له علاقة بأبي. استغربت وما زلت أستغرب، لماذا لم يخطر لهم غير هذا؟ قلت لك نتحدث بهذا الموضوع في البيت. دعني الآن لفرحة خروجك بالسلامة. أستاذ رشيد، أهلا عماد. كنت سأتصل بك خير؟ بشأن إصابة الزرقاوي. جهات تؤكد وأخرى تنفي. هذا خبر يهم بوش أكثر مما يهمني. أحضر كريم وتعالى إلى مكتبي قبل أن يتم الإعلان عن إصابة بوش أيضا. سامحيني يا ليلى، أتعبتك معي، ولكن صدقيني لم أقدر أن أحتمل. أفهم وأقدر، أقدر يا حبيبتي. كيف ياسمين وحمزة؟ إنهما بخير، يريدان أن تأتي لتعيشي معنا. لن أقدر يا ليلى، هذا نصيبي، ولكي أستمر علي أن أصبر. ولا أخفيك، بعد أن فقدت أبنائي لن أقدر أن أرى أطفالا وأحبهم وأتعلق بهم. أخاف من أن أفهمك. سأرتب لك السرير لترتاحي قليلا. تعبت من النوم، تعبت من السرير. اهدئي يا حبيبتي، اهدئي. شاهدنا فيلما وثائقيا قصيرا عن أبي مصعب الزرقاوي منذ نشأته في الزرقاء بالأردن والأحكام الصادرة بحقه، ثم ذهابه إلى أفغانستان وانخراطه بتنظيم القاعدة ثم العراق، لكن لم نرى له أي لقطة في العراق والفيلم بحوزتنا. بعض الناس لا يصدقون وجوده أصلا إلا كاسم، لأن مأساة العراق غطت على مأساة أفغانستان. البعض يعتقد أنه اختراع أمريكي لتبرير بقائهم بالعراق وإطالة أمد الاحتلال. هذا لن يظهر أو ينجلي إلا بعد زمن طويل، لا أحد يعرف الحقيقة. المهم، ما المطلوب الآن؟ المدير يرى أن نؤجل الفيلم ليعرض مع نبأ موته إن مات قريبا. مديرنا يظن أن قناتنا هي القناة العربية الوحيدة التي ستنفرد بهذا، فإن أجلناه لن تعرضه القنوات الأخرى. أردتكم لشأن آخر. البرنامج. أجل، البرنامج. أريد أن يعلن عن استئناف البرنامج يوم الاثنين القادم الساعة 9 مساء وعلى الهواء مباشرة. المدير في مكتبه؟ كنت عنده في المكتب، لكن لا أعرف إن كان قد خرج. تعالوا. ماذا يا حسام؟ أهلا يا أبي. إلى متى ستظل معتصما بالدار؟ لماذا لا تخرج؟ سأخرج، ولكن في الوقت المناسب. يبدو أن حسام ما زال تحت تأثير الصدمة. أية صدمة؟ قل لي يا بني، ماذا هناك؟ ألو؟ من؟ نعم موجود. ماذا يا بشرى؟ من قناة السبيل الفضائية. طيب. أبوك سيصبح نجما تلفزيونيا. أنا سبقته. كيف؟ شاركت ببرنامج تلفزيوني بعنوان المسلمون الشباب. هناك على إحدى القنوات برنامج مواجهة. مواجهة مع من؟ جهات كثيرة ومتناقضة. أحيانا تضطرين إلى مواجهة أمريكان متصهينين ومن أنصار المحافظين الجدد الذين يحرضون علينا نحن العرب والمسلمين ويحاربوننا على كل جبهة. ومن جهة أخرى تضطرين إلى مواجهة مسلمين متعصبين ومنغلقين ويكرهون الكل، حتى أنهم يكثرون كل من عاداهم من المسلمين. ليلى، لا تتركي أولادك لوحدهم.
اذهبي إليهم، أنا بخير. لا تقلقي، لا تقلقي. رشيد سيأخذ الأولاد إلى عيد ميلاد صديقهما، لن أتركك وحدك. عيد ميلاد؟ عيد ميلاد سلوى مر الشهر الماضي، وعيد ميلاد هيثم أبي، قلت إننا سنتحدث في البيت، وها نحن في البيت. ألا نؤجل الموضوع؟ وأي موضوع هذا؟ وهل هناك موضوع أهم من وجوده بيننا بعد أن احترق قلبي عليه؟ أمي، أنا سعيد بوجودي بينكم بعد كل الذي تعرضت له، لكن هناك موضوع يجب أن أتحدث فيه مع أبي. تعال معي. عندما كان نجم الدين خطاب هنا قال: عندما ذهبت إلى بيتهم لسؤال أختي عادل عنه، قلت لهم بأنك متأكد من براءة ابنهم عادل. هذا ما كنت أحس به، وقد صدق إحساسي. يعز علي أن أخسرك، ولكن سيدي، أقدر تعاطفك وعطفك علي، لكن كما قلت يبدو بأنني جئت إلى المكان الخطأ. لا حرج في الموضوع. مريد، سأحاول أن أجد لك عملا في مكان آخر. لا عليك، سأتدبر أمري. تفضل. مع السلامة. ما بك؟ فاجأتني يا أبي، لم يخطر هذا لي أبدا. فما الغريب في الأمر؟ ما اعتقدت أنك تتاجر بالسلاح. قلها، إنها تجارة كغيرها، وهي الرائجة الآن، وأرباحها كبيرة، وتوجد علاقات هامة. كل سلاح وفي أي يد هو في النهاية سلاح قاتل. وبعد أن عشت أنا هذه التجربة، وحتى بدون أن ألمس سلاحا في حياتي، أصبح نفوري منه أكبر. اسمع يا عادل، هذه البحبوحة التي تعيش بها، هذا القصر، هذا الترف، السيارات، الأرصدة في البنوك، هل تعتقد أنني وجدت هذا بدون تعب بالصدفة؟ أنت بعد سنوات قليلة ستحل محلي، لهذا أكشف لك كل ذلك الآن. أنت ستدير العمل. لا يا أبي، أنا أدرس لأعمل في مجال دراستي، وأشق طريقي بنفسي. طريقك؟ هل ترى أية طرق وعرة وملأى بالأشواك تلك التي تنتظر خريجي الجامعات؟ أنت ولدت ووجدت الطريق ممهدة أمامك، وينتظرك فيها كل ما يحسد الإنسان عليه. أبي، لن أسير في هذه الطريق الممهدة، وإن كان علي أن أختار فأختار تلك الطريق الوعرة والملأى بالأشواك. هل كنت تخرج من السجن لولا أنك ابني؟ ولولا أن لي علاقاتي ومكانتي عند من كان باستطاعتهم أن يثبتوا التهمة عليك ويدمروا حياتك؟ لا يا أبي، خرجت لأنني بريء، لأن من شهدوا صدقوا، ولأن هناك شاب لا أعرفه، حتى أنني لا أعرف اسمه، حاول جهده لإثبات براءتي، بينما كانت تجارتك التي تعتز بها ستورطني دون أن أعرف حقيقتها. والحمد لله أنني عرفت، فلا تراهن علي بشأنها. هذا النعيم الذي أعيش فيه لم أعد أريده. في تلك الزنزانة الضيقة أدركت أن نعيما كهذا قد ينقلب إلى جحيم. لا أريد هذا ولا أريد ذاك، فاعذرني يا أبي.
عادل، إلى أين؟ اتركيه، غاضب، سيهدأ ويعود. ماذا حدث بينكما؟ ما يحدث بين أب وابنه. عادل ولد مدلل، غياب يومين في السجن أثر على عقله. اطمئني، سيعود. هل حقا تريد أن تذهب؟ منذ أن فتحت المطعم لم يقفل ليلة واحدة، ولا أريد أن أخسر زبائني، وأن أغفلته بعد ما حدث سيثير ذلك الشكوك. هل أنت مطمئن؟ لقد أكدوا لي في المركز الأمني بأنهم سيوفرون الحماية لي وللمطعم. سأنتظرك إلى أن ترجع. رحاب، أنت من شجعني، فلا تحبطي عزيمتي. لا تقلق. إلى اللقاء. مع السلامة. مرحبا. مريد، أهلا. ما به؟ لا أعرف، سأكلمه وأعرف ما به. لا، دعه على راحته إلى أن يخبرنا بنفسه. كما تريدين. أبلغنا رصدنا بأن صاحب المطعم قد ذهب إلى مركز الأمن غير مكترث بتهديدنا له، ثم عاد وفتح المطعم، وبعد ساعات ذهب نجم الدين وخرج مع ابنه عادل. فماذا ترى؟ دعك منه، ليس هذا وقت الحساب والعقاب. إغفال أمره بعد تهديده يجعل غيره يتجرؤون. لا عليك، سنبعث إليه غيرك يهدده. لدينا ما هو أهم الآن. في ساعة متأخرة من الليل سيأتي جعفر إلى هنا لأخذ الشابين اللذين أعددناهما لقيادة السيارتين إلى بيت الجماعة ليتفهما ما يجب عليهما، وليبقيا هناك إلى حين موعد التنفيذ. وأين هما الآن؟ موجودان ومتشوقان ومستعدان. يفاجئني هؤلاء الشباب بقوة عزيمتهم وقوة شكيمتهم. أردت أن أسأل، لماذا انفضت الحلقات التي كانت تعقد؟ انفضت إلى حين. أنا طلبت ذلك. سأذهب لإحضار الشابين. لماذا أنت قلقة؟ ألن تخرج للبحث عنه؟ إنه ليس ضائعا ولا طفل، سيرجع بعد قليل. في المرة الماضية عندما خرج في مثل هذا الوقت لم يرجع إلى البيت، أوصله خروجه إلى السجن. لن يتكرر هذا، اطمئني واهدئي. أستغرب هدوء أعصابك وبرودة قلبك. ماذا حدث بينكما؟
لماذا خرج غاضبا؟ بماذا أغضبته؟ لماذا لا تقولي بماذا أغضبني هو؟ أريدك أن تطمئنني. يجب عليه هو أن يطمئنك بتصرفاته ومسلكه. يا وفاء، نحن نعيش أياما صعبة، وعلى الإنسان أن يحمي نفسه فيها. إلى متى سيظل عادل يعتمد علي؟ إلى بقية عمره؟ وفاء، أنا الماضي وهو المستقبل، فلنتركه ينطلق إليه. سأنام قبل أن يرجع؟ اسمحوا لي. تفضل. أهلا أهلا عادل، حمدا لله على سلامتك. تفضل. لم آتي لهذا. تفضل تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلا يا حسام، تفضل. ماذا تقرأ؟ كتابا جديدا عنوانه القبض والبسط في الشريعة الإسلامية. يتناول الإسلام في اعتداله ووسطيته بين التزمت والتشدد وبين الانحراف والتسيب. هذا هو الموقف الصحيح والسليم. سأقرأه بعدك. أنا سعيد باهتمامك يا حسام، لم تكن هكذا. لكن هنالك سؤال ظل يراودني منذ رجعت، لم أسألك إياه. ما هو؟ خططك. أقصد ماذا ستفعل؟ قطعت الدراسة ورجعت، فماذا بعد؟ الشيء الوحيد الذي عكر فرحتي برجوعي هو اعتقادكم بأنني قطعت الدراسة بسبب فشل أو تقاعس أو حتى هربا من الدراسة. ولكن اطمئن يا أبي، سأواصل دراستي هنا. لقد أحضرت الأوراق اللازمة للانتقال إلى هنا، وستحسب لي المرحلة التي قطعتها هناك. اطمئن. ولكن لماذا؟ أبي، لم يكن هذا قراري ولا اختياري الحر. فصلت وأبعدت؟ لا، ليس لهذه الدرجة. ماذا إذن؟ بعد 11 من سبتمبر تعرف حملة العداء التي انتشرت ضد العرب والمسلمين، وأنا عربي ومسلم وشاب. كنا في مواجهة ما تعرضنا له من المتشددين والعنصريين. كل ما هنالك أنني حاولت مع غيري وباعتدال أن أدافع عن العرب وعن الإسلام وعن نفسي، حتى أنني شاركت في برنامج تلفزيوني. لم أكن أعرف فيك هذا هنا. عندما تشتد الغربة يصبح الإنسان أكثر قربا من وطنه وعقيدته. هذا ما أحسست به. بعد هذا أصبح الجو خانقا لا يطاق. كثرت المضايقات بسبب وبدون سبب وبلا توقف. غريب، تقول إنك كنت معتدلا. ليس غريبا. اكتشفت أن المتطرفين والمتزمتين من طرف ما يفضلون المتطرفين والمتزمتين من الطرف الآخر على المعتدلين، لأن هؤلاء يرفعون وتيرة الاستفزاز ويبررون العداء والصدام، وبالتالي فهم يسوغون للطرف الأقوى أن يمارس تجبره. ما رأيك أن أدعوك إلى إحدى محاضراتي في الجامعة لتتحدث عن تجربتك هذه أمام زملائك الطلاب؟ أدعك مع خير جليس. تصبح على خير. وأنت من أهل الخير يا ولدي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لقد جئت بأخويكما اللذين سيقودان سيارتي
هذا حبيب الله وهذا ولي الدين. بعد أن نشرب الشاي تأخذهما لتشرح لهما المهمة، وأرجو أن يبلغا الغاية المنشودة. حبيب الله، اسمك أثار في شجونا وذكرني بأخ كان يقاتل معنا ويجاهد في أفغانستان. تذكرونه طبعا. وهل يمكن أن ننساه؟ رحمة الله عليه. أبت أهله اللحاق به هناك، فوقع على فتاة أفغانية أراد أن يتزوجها، وجمعنا ما تيسر معنا مهرا لها، وأوفينا أخيها معجل الصداق. وعندما ذهبنا به لملاقاة الفتاة فاجأتنا طائرة روسية أطلقت علينا صاروخا أصابه بمقتل، فاستشهد على الفور. وعندما ذهبنا من أجل الدفن جاء أهل الفتاة وأصروا على المشاركة بالدفن، وزرعوا راية ملونة فوق القبر. لديهم عادات غريبة هؤلاء الأفغان، يميزون قبورهم برايات ملونة، وهذا ما لا نقبل به نحن. فحصلت مشادة عنيفة بيننا نحن المجاهدون العرب وبين المجاهدين الأفغان، وكادت الدماء أن تسيل. لا أنسى كيف تحول العرس إلى مأتم، وكاد المأتم أن يتحول إلى قتال. لكننا تحايلنا عليهم، سمحنا لهم بزرع الراية في القبر، ثم قمنا بنزعها بعد ذهابهم. لتلك الأيام، أنتم لم تشهدوا أيام الجهاد في أفغانستان. لكن فيكما من العزم ما يعوضه. لقد استلمنا السيارتين وسنزرعهما بالمتفجرات. إنها أدوات عمياء تبصر ببصيرتكما وتحقق الغاية، أو تطيش فيخيب الرجاء بكما وبها. المهم أن تكونا أنتما مستعدين. هذا كل ما يجب أن تعرفه. فلتناما. تعال وانظر. دم جامد. أنا مضطرة للذهاب إلى العمل، ولكني سأعود حالما أنهي ما علي. لا تقلقي علي يا وداد، أستطيع أن أتدبر نفسي. في رعاية الله. لماذا يا وداد كلما أردت تقبيلي تقبلين الجهة المشوهة من وجهي؟ هند، لا يوجد أي شيء مشوه فيك. في رعاية الله يا وداد. إلى اللقاء. مرحبا دكتور. اهلا يا محمود، هذا ابني حسام. تشرفنا. اهلا. سيكون زميلا لكم باذن الله في الفصل القادم. ما اخبار زميلك؟ عادل نجم الدين لم يحضر الى الجامعه بعد، وان كان قد خرج من السجن. دكتور، عن اذنك. عادل لم يعد صديقا فحسب، اصبح قضيه يجب ان نفكر فيها. ولم نعرف شيئا عن هذا العمل. ما هو؟ متى بدأت به ومتى تركته؟
مريد يا بني أنت لا تثبت في عمل. أبي أرجوك، يكفيني ما بي. وما فيك لا يخصك وحدك، كلنا معلقين بك. أعرف هذا. ما دمت تعرف، لماذا لا تستقر في عمل؟ لأن الأمر ليس بيدي. بيد من إذن؟ أحقا تسألني؟ اذهب إليهم واسألهم هم. لماذا لا يجد شاب مثلي عملا بعد أن أفنى شبابه وراء هذا السراب وأجاع أهله وأفقرهم ليزودوه بسلاح العلم؟ ولكن هذا السلاح لا مكان له ولا أهمية ولا وزن بين أسلحة الدمار التي تهيمن الآن على كل شيء. اسألهم هم يا أبي ولست أنا. دكتور، أعلنت قناة السبيل الفضائية بأنك ستشارك في برنامج نقطة تقاطع مع الأستاذ رشيد. هل سنسمع منك كلاما مغايرا لما نسمعه هنا في قاعة المحاضرات؟ لا يناقضه ولا يخالفه. هذه قناعتي في هذا الموضوع الخطر والهام، لكن قد يختلف أسلوب الطرح. فما يصلح في قاعة جامعية لطلاب تخصص ليس بالضبط ما يخاطب به جمهور واسع ومتنوع عبر شاشات التلفزيون التي تدخل البيوت وتخاطب كل فئاته. تقصد أبسط بل أشمل. أخ حسام، سعدنا وأفدنا بما حدثتنا به عن تجربتك، تجربة عايشتها واكتويت بنارها، لكن خرجت منها بقناعة وموقف. الكثيرون منا للأسف نكره وننتخب موقفا مع أو ضد على البعد دون معايشة أو حتى ملامسة للتجربة. أنتم الشباب ستواصلون هذا الحديث، فأنتم المستقبل. هيا يا حسام. مع السلامة. وداعا. أعتقد أنهما نائمان. أفضل يا أخي، ليناما كي يكونا متيقظين في الساعة المحددة. لم أستطع أن أنام. خائف؟ قلق. منذ أن رأيت الدم على الحائط لا أدري ما الذي أصابني. دم من هذا؟ ما يدريني، ولست أفكر فيه. ثم إن كانت تخيفك بقعة دم على الجدار، فكيف ستقدم على ما نحن مقدمان عليه؟ أحاول أن لا أفكر. بل فكر، عليك أن تفكر. فكر بالجنة وأنها في نهاية هذا الطريق.